ابو احمد، وين ابو احمد؟ حتى تكون انت على بينه، لان باعتبار انه ابو احمد هو اللي جابه بهذا المكان وسوى هاي كذا الله يبارك فيك ابو احمد، الله يوفقك ان شاء الله. والدك احنا ابو احمد مو حتى عن شيء. هسه هي دا تراويها الصور. تتذكر. بس يعني اريد بس شهباء علي، هاي صورتك لو مو صورتك؟ اي صورتي. صورتك؟ زين، انت مضيعة جناسيك؟ اي، ضايعة. وين كانت؟ جبتهن وياي وضاعن. وين انت منين جيتي بالضبط اول مرة؟ انا من الحلة، من طويريج. اي، مو هو هذا اخوك هم من الحلة خاف من ضايعات ولاقيهن. انت ما جيت اخو، يعني ما عندي شيء اخوه، ما عندي اخو، اخوه ما عندي والله، ما عندنا ولد. طيب. خاف غيري. زين. مو تقدر تذكرها؟ ولد ما عندنا. تقدر تذكرها؟ زين، اول ما تزوجتي صار عندك مشكلة؟ صارت مشكلة وعفتهم. ايش قد صار لك من تزوجتي بالضبط صارت مشكلة؟ ايش قد؟ هيك اسبوع. تمام. تمام، هو هم قال لي اسبوع. خاف غيري غير. زين، ام حيدر انت زين، ابويا كان بي؟ ما اعرف، اني ما اعرف ابوه. ابوك ايش بيه؟ ما عندنا ولد. ابوك ايش بيه؟ اول اسبوع. ما بي شيء، ما بي شيء، خاف مو اني. نعم، شلون؟ اول اسبوع لما عفتيهم باسبوع، اول ما تزوجت اسبوع عفتيهم، كان ابويا ايش بيه؟ ما بي. كان مو في شو اني. بيه؟ مو اني. انت من تزوجتي هسه ايش هم بي مو ابوه؟ هم. ايش بي؟ هو مو هم، okay، مو هم، بس يقول لك انه من انت تزوجتي شنو ابوك كان بيه؟ ابوك كان مريض؟ بيه ما شيء؟ ما لا، ما بي شيء. انا متاكد انه هي مليون بالمية، بس زين، احنا نتاكد انت اكثر. عندك خوات؟ إيه، عندي خوات. شو اسمهن؟ ثلاثة عندي. شو اسمهن؟ وسناء ووفاء وفرح. ها؟ وسناء ووفاء وفرح. وسناء. خاف غيري، خاف ذني لاقين طابعين. شو اسمه؟ من وين يا اخواني؟ اخوه ما عندي. واثنان اسمها متزوجة موجودة ويانا. زين، ليلى من هي؟ ليلى امي. امك؟ اي، هاي امك. شو اسمها الكامل؟ ها. ليلى توفيق سلمان. هاي ليلى. ليلى توفيق سلمان. هاي. ليلى توفيق انتو سلمان. بيتكم وين؟ نروح لبيتكم، مو اشكال. اي، مو مشكلة هاي. زين، انت هسه باع علي، انت هسه دا تقولين اسم امك ليلى، وهذا اسم امك موجود هنا بالبطاقه. ها، باع علي. انت اخوك وين كان مسافر؟ لبنان راح، بعد ما اجى. مو احمد، وين كنت شكله. مسافر؟ كان بلبنان. يعني هذا اخوك، هسه احنا انا ما احكي. اي، راح بعد ما اجى من هو صغير. استاذ علي، انت تلاحظ الشبه اللي بيناتهم؟ شبه كلش واضح. طيب. على كل البارحة يعني ذكر فد قضية احمد، قال انه حتى انه اكو اثر تتأكد إنه موجود خاف أثر غيري، مال عملية غيري خاف. قيصرية بطنها. شنو تجيب الناس تقعدهم عندك؟ لا لا لا، خاف غيري، ما عنداني اخوه. لا، حتى نتاكد احنا، نقطع الشك باليقين. البارحة ذكر لي هو. هي مو فد شيء. لا، بالعكس بالعكس، السؤال ما بيه اي مشكلة. شهباء، اريد اسالك سؤال، انت كم طفل عندك؟ عندي ثلاثة واخذوهم. ثلاثة واخذوهم، مسوي عملية قيصرية؟ إيه. إيه. احمد اكد لنا هذا الشيء، احنا ما ادراني، احمد قال مسوي عملية قيصرية. زين، هاي شوف، امك موجودة، ذكرتيها، واحمد ذكرتي، قلتي خاف بلبنان. ذني لاقيهن هاي. لا، زين، انت شلون عرفتي احمد بلبنان؟ هو من زمان راح هو لبنان اول وبعد ما ما اجى. اجى. هو اول ما اجى احمد قال انا خاف كنت غيري مسافر. يدور على غيره وغدا يدور على اخته. اي، انت خاف ذني لاقين، خاف لا، اخته انت شابو. اخته، انت اخته. اخاف شوية ناس شكل أنت. احمد. لا والله لا، خاف غير. شو اسم رجلك انت؟ سمير. اسمه سمير. تبي لك شاش. سمير شنو؟ كشاش. ها، يعني سمير هسه كشاش. انت وياه صرتوا نفس نفس الكلام. وين بيته؟ ورانا الفرع. بطويريز. ايه، ورانا الفرع. إيه، إيه. بيتكم يعني بيته ورا بيت اهلك؟ ايه. وفرع. ورانا بلوك ورانا مباشرة. صلى على محمد. اللهم صل على اللهم صل على محمد وعلى محمد. جهزي امرك، جاهزة ايش ترحين؟ إيه. يعني ما راح تاخذين شيء وياك هنا عندك اخذ شيء؟ غراض، اخذ غير وياي. شنو غراضك اللي عندك؟ هيك هدومي هاي خفايف. كلنا يلا. واقفين. احنا نشتري هدوم جديدة. لا لا، جدة ربطاتي هاي. لا ربطاتي ليش؟ احمد براحتك. براحتك يعني. هناك بعد. How dare you show your back to me? Slave! You'll remove your helmet and tell me your name. My name is Maximus Decimus Meridius, commander of the armies of the North, general of the Felix Legions, loyal servant to the true emperor Marcus Aurelius, father to a murdered son, husband to a murdered wife, and I will have my vengeance in this life or the next.